الشباب، ان شاء الله 15 شهر 11 2025 ان شاء الله غادي نديرو événement انا والسيمو لايف. غادي يكون événement ان شاء الله اللي واعر، اللي فيه اكثر ان شاء الله بحول الله اكثر من 800 واحد. كنوجدوا خدامين باش نديرو شي حاجة واعره، شي événement يهز شوية ال niveau ديال les événements في المغرب. événement ان شاء الله اللي غادي يعجبكم، والجميل في الامر مجاني 100% ان شاء الله مجاني. شكون هما الناس اللي غادي يحضروا لهذا l'événement؟ اول وحدين هما الناس اللي شاركوا في التحدي ديال المسابقة ديال احسن مسوق ديال Be The One Be Motivated. donc كاع دوك الناس اللي هما déjà تبوسطاو les vidéos ديالهم راه غادي يتوصلوا l'invitation ديالهم، ومرحبا بكم معنا تما. ان شاء الله غادي نعلنوا على الفائز ديال المسابقة وغادي يعطيو الجوائز ديالهم، وبزاف ديال الامور غادي يتلونصاو موجدين لكم في l'événement ان شاء الله. زايد غادي نجيبوا ان شاء الله des speakers اللي غيكونوا واعرين، وغادي يكونوا ان شاء الله بعض من الناس ديال ال community المفيد بلاس، غيكونوا ان شاء الله الناس ديال ال community HFC ديالنا، وغادي يكونوا بعض من التلاميذ ان شاء الله ديال المفيد اكاديمي. donc هادو زائد واحد الضيوف اللي غادي ان شاء الله حنايا غادي نعرضوا عليهم. donc غادي يكون واحد l'événement كبير ان شاء الله، نهار غادي نتجمعوا فيه، غادي تكون شي حاجة واعره، زائد private party، زائد شي مسائل اخرى. donc le 15، في le 15 11 2025، مرحبا بكم كاع. ان شاء الله اللي قلت راه غيوصلكم les invitations ديالكم، ومرحبا، تحياتي لكم.